السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم غالياتي، نتمنى تكونوا كامل بخير وانتم تشاهدوا في هذا الفيديو. جبت لكم وصفة رخصاص بطريقة جديدة بواحد المكونات حصرية تجيكم بزاف بنينة طرية ومن أروع ما يكون. ما عليكم غير تصلوا وتسلموا على رسول الله ونقولوا بسم الله ونبدأ في الوصفة تاعنا. لنا في البداية عندي حوالي 2 ملاعق تاع أي نوع تاع التمر عندكم. أنا كان عندي هذا التمر تاع البطانة، كنت دخلته للميكرووند، سخنته شويه يا البنات، ونبقى نزيد له في الماء الساخن تدريجيا ونحرك فيه حتى وني يولي القوام تاعو طري. شوفوا هاد الملعقه الكبيره ولا 2 ملاعق تاع التمر تزيد لكم واحد البنه للرخصاص تاعكم. هنايا عندي 6 كيسان تاع سميد، كنت ندير هنا نص كميه تاع سميد من نوع ونص كميه تاع سميد من نوع. شوفوا كاين اللي اصفر وكاين اللي ابيض. درنا 6 كيسان، نديروا ملعقه كبيره تاع جلجلان يكون مرحي، ملعقه كبيره تاع حليب بودره ما كاش عندكم تقدروا تستغناو عليه، ملعقه صغيره كامل تاع خميره الخبز، 3 ملاعق تاع ملح يكونوا مملوئين، ملعقه صغيره تاع خميره الحلويات. نخلطوا المكونات الجافه جيدا ونضيفوا ملعقه كبيره تاع زبده تكون طريه بدرجه حراره المطبخ. لهنا نضيف هذه الكميه تاع التمر. شوفوا البنات هذاك التمر اللي ديروه للرخصاص تاعكم حيمد لكم هذاك اللون الذهبي للفطير تاعكم ويجيكم بزاف بنين. نضيفوا كاس غير ربع تاع الزيت، لهنا نفرغوا زيت تاعنا ونجيبوا كاس ماء دافئ نفرغوه فوق هذاك الزيت والزبده. ولهنا السر تاع الرخصاص تاعي اني نضيف المكونات كامل مع بعضها ونجمعها مع بعض، يعني نضيف الماء مع الزيت والزبده ونجمعهم بهذه الطريقه. ضفت الكاس الاول دفعه واحده، الكاس الثاني نضيفه تدريجيا. شوفوا انا كي يكون عندي سميد ما يتشربش تدي لي كاس ونص حتى 2 كيسان غير ربع، لكن كي يكون سميد يتشرب لي يدوا لي 2 كيسان حتى 2 كيسان ونص. نتوما السميد اللي عندكم يعني يختلف النوعيه الاخرى، نتوما واش ديروا ضيفوا الكاس الاول والباقي بقاو تضيفوا فيه تدريجيا وتلموا في العجينه تاعكم. هنا نبقى نضيف في الماء تدريجيا ونلم في العجينه تاعي حتى وين تحصل العجينه تكون ماشي يابسه يا البنات وماشي طريه مطلوقه. هذا هو السر الاول في نجاح الرخصاص تاعكم. شوفوا البنات دات لي 2 كيسان وربع تاع الماء. للامانه انا كنت استعملت لهنا سميد تاع ماما. نطم العجينه تاعي ونخليها هكا فوق البلون دو طرافاي تريح حوالي 5 دقائق هكا باش نشوفوا اذا تشربت لي السوائل، لا نزيد لها ولا ما نزيد لهاش. هنا بعد ما ريحت شوفوا لهنايا القوام تاعها راهو ما شاء الله ما يحتاج انه نزيد لها الماء. نفرغها فوق سطح العمل ونبقى نقطع في العجينه تاعي بهذا الشكل باش كي تنعجنوها ولا كي نحلوها ما يجوناش هذوك التشققات في العجينه تاعنا. شوفوا نحاول اني نقطعها بهذا الشكل، وكيما على بالكم يعني حاجه تاع السميد لازم لها تتعجن، لكن حنايا ما نعجنوها ما والو. شوفوا البنات نقطعها ميم با 30 ثانيه، ما تديريش ميم با دقيقه يا البنات. نقطعها بهذا الشكل ومن بعد نقسمها على شحال من كره حبيت نديرها. انا حبيت نديرها 3 خبزات يكونوا كبار. للامانه يا البنات معلومه على الخفيف، عندكم كل 2 كيسان تاع سميد دير لكم خبزه فطير كبيره. وبالنسبه للناس اللي يحبوا يديروا خبزه برك نمد لكم هكا مقادير على الخفيف يا البنات. كي تحبوا ديروا غير خبزه فطير، بس كاين بزاف ناس ما عندهمش الغاشي يحبوا يديروا غير خبزه، ونقول لكم ديروا 2 كيسان تاع سميد رطب، ملعقه صغيره تاع ملح، رشه هكا بالاصبع تاعكم تاع خميره الخبز ورشه تاع خميره الحلويات، ديروا ملعقه صغيره تاع سيله ولا سكر ولا ملعقه تاع تمر كيما اليوم، ملعقه صغيره كامل تاع جلجلان وملعقه صغيره تاع حليب بودره اذا كان متوفر ديروا ولا ما كانش متوفر استغناو عليه، وربع كاس تاع الزيت وملعقه صغيره كامل يا البنات تاع القهوه تاع زبده طريه. لموها بالماء الدافئ وهكا تحصلوا على خبزه وحده تاع رخصاص. حاولت اني نمد لكم مقادير هكا غير خفيف ظريف يا البنات. كيما شفتوني لهنا كنت نلوز في الخبزات تاوعي مع سطح العمل بهذا الشكل، يعني الطريقه راهي واضحه. كل مره ندير لكم فيديو نشرحها لكم يعني غير بالعين راكم رايحين تفهموا. نكمل كامل الخبزات تاوعي نحطهم في الجفنه نغطيوهم نخليهم يريحوا حوالي دقيقه 2 دقائق كيما على بالكم السخانه باش ما يخمر لكمش الفطير تاعكم، ونبداو نخدموا فيه مباشره. في نفس الوقت درت الطاجين تاعي يسخن. هنا طاجين تحبوا ديروا تاع الطين، تحبوا ديروا هذا تاع الحديد تبقى عندكم. نحل الخبزه تاعي تحبوا تحلوها بالحلال تحبوا بيديكم. لهنا تعمدت اني الخبزه تاوعي نديرها مرقاق طلبا على واحد المتتبعه كانت قالت لي ياسر حنا في الدار يحبوا الرخصاص يكون رقيق لكن طري في نفس الوقت. تعمدت اني نديرو رقيق. فتحت الخبزه تاعي تقبتها بهذه الاداه ودرتها تطيب
كي درتها طيب لهنايا كي نشوفها صفارت لي من الفوقه نجي نقلبها ونعاون روحي سواء بطرشونه ولا بهذيك الاداه تاع الفطير يا البنات هكا باش تحمر لكم في جميع الجوانب. لهنا بعد ما حطيتها في الطاجين نشوفوا في الاول تكون بيضاء لكن كي طيب على درجه حراره متوسطه رايحه العاليه ماشي قليله اكو رايحين نصيبوها صفارت لكم كامل. كي تشوفوها دات لكم هذا اللون الغامق في جميع الجوانب معناتها دات لكم اللون المطلوب. نبقى نحرك فيها بيدي ولا بطرشونه تبقى عندكم حتى وين تحمر لنا من تحت تانيك يا البنات. ولا هنا كانت الخبزه الثالثه واجده معانا. شوفوا البنات مالكي درتها خبزه كبيره ودرتها رقيقه لكن راكم رايحين تشوفوا باللي تجيكم طريه وما تجيكمش يابسه تجيكم من اروع ما يكون. لهنايا السم كيبقى عندكم اللي يحب الرخصاص تاعو خشين يخشن الخبزه تاعو اللي يحب يدير رقيق كيما هدايا يرقوا. شوفوا هذيك المغرفه تاع الجلجلان صدقوني حتمد لكم واحد الذوق في الرخصاص تاعكم من اروع ما يكون. انا نديرو بالجلجلان ونديرو تانيك بالمكسرات. المره الجايه ندير لكم الرخصاص تاعي بالمكسرات. هاد الوصفات يا البنات كي حطيتهم في قناتي الاولى كانوا جابوا اعلى نسبه مشاهده. جميع وحده جربت الوصفه قالت لي يا ام ياسر صدقيني غير جامي يصدق لي الرخصاص ولا الفطير تاعي جاني بهذا الشكل. وكاين اللي قالت لي يا ام ياسر الرخصاص هذا يعني ندير حتى الضياف كي يجوا لعندي. الحمد لله يا ربي اي وصفه تاع رخصاص ولا فطير كنت نحطها في قناتي الاولى كانت تجيب اعلى نسبه مشاهده وكانوا يجربوها وكانوا يرضوا بالنتيجه. الحمد لله هذا كامل بفضل ربي سبحانه. وحبيت نشكركم حبيباتي على دعمكم ليا وعلى وصولنا ل1000 مشترك في وقت قصير. ان شاء الله العاقبه 100,000 مشترك نجيبوا الدرع الفضي ونفرحوا مع بعض. انا نقول لكم شكرا على دعمكم وحبكم وتعليقاتكم الايجابيه. نقول لكم غالياتي وصلنا لنهايه الفيديو وكي العاده بلا ما نوصيكم غالياتي ديروا الجام وبارطاجيو الفيديو هكا باش يستفادوا من الوصفه يجربوها حتعجبهم وينضموا العائله الصغيره تاعنا تولي عائله كبيره باذن الله. نقول لكم تهلاو في روحتكم. نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. ولا عندكم اي طلب خلوه لي في التعليقات. احبكم في الله وسلام.